السلام عليكم. مرحبا بكم على قناة ماريا كرياتيف. كيف حوالكم يا البنات؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. اليوم حبيباتي جبت لكم شغل جديد وباترون جديد. راح نخدم معكم الزهرة بالكروشي باترون جديد. قبل ما نبداو في الشغل كالعادة ما تنساوش جمل الفيديو، والمشاهدات الجدد ما تنساوش متابعة القناة ليصلكم الجديد المميز. يلا حبيباتي تشوفوا الشغل تاع اليوم راح ندير زهرة بلونين. نبدأ باللون الأزرق الفاتح، ندير عقدة بداية وندير سلسلة من 8 حلقات، 3 4 5 6 7 8. نعمل منزلقة بطريقة هذه، بعد تجيني الحلقة هذه ندير 3 حلقات في الهواء، 2 3، وندير عمود بلفة كما راكم تشوفوا. نزيد عمود اخر بلفة، نعمل دائرة سحرية ب 16 عمود بلفة. هذه 15، هذا العمود الاخير 16، وندير منزلقة الدائرة السحرية. الآن في العمود هذا في الحلقة هذه ندير حشو كما راكم تشوفوا، وندير سلسلة 7 حلقات، 2 3 4 5 6 7، سلسلة ب7 حلقات. نخلي 2 حلقات وندير حشو، حشو في الأولى والثانية، ونكمل الحشو تاعي إلى هذا المكان. نزيد حلقة أخرى بالحشو، ونفس الشي سلسلة ب7 حلقات. ونرجع ندير الحشو في الحلقة الثالثة. واحد، اثنين، حتى نوصل للمكان هذا نكمل بنفس الطريقة حشو، ونكمل للأخير بنفس الطريقة. هذه الأخيرة، ستة سلسلة من 7 حلقات، ونختم فيها الحشو. نبدأ من الحلقة الثالثة كما قلت لكم حتى نوصل للمكان هذا، ونبدل اللون تاع الخيط. راح ندير اللون الازرق، تربطوه عادي، نكمل في سلسلة حشو كما راكم تشوفوا. ونزيد نكمل هنا واحدة سلسلة حشو، بعد ندير عمود بلفة في المكان هذا، عمود آخر في المكان هذا، عمود آخر، حتى نوصل المكان هذا في النصف دائرة هذه ندير صدفة 3 أعمدة. واحد، في نفس المكان ندير عمود بلفة، نفس المكان عمود آخر بلفة، يعني 3 أعمدة بلفة. ندير
عمود بلفة عادي في باقي الحلقات كما راكم تشوفوا، عمود بلفة. بنفس الطريقة حتى نوصل المكان هذا. ندير سلسلة حشو عادية بحلقتين، نسحب الخيط، تاني سلسلة حشو عادية، هنا سلسلة حشو عادية، ونرجع عمود بلفة. بنفس الطريقة نكمل للأخير، ندير غرزة حشو أخرى، راح يكونوا عندنا 3 غرز حشو في المنطقة هذه، أو 4، 1 2 3 4 في المنطقة هذه. وبعد نبداو في الأعمدة بلفة عادي إلى الأخير، نوصل للانحراف هذا، ندير صدفة ب3 أعمدة بلفة في مكان واحد. هذا العمود الأول، والثاني، والثالث، ونكمل عمود بلفة في المكان هذا، عمود آخر بلفة لنوصل للمكان هذا، ندير غرز حشو. الوردة هذه نستعملوها في الزينة، نكمل غرز حشو عادية، نريقلها. الوردة تاعنا كي تكمل تجي بهذه الطريقة. هذه الوردة اللي تحصلت عليها. ان شاء الله نكون افدتكم بالفيديو تاع اليوم، ونتمنى يكون الباترون واضح. للمزيد من الاشغال اليدويه بالكروشي نخلي لكم فيديوهات في الاخير، اكيد ما وصلوكمش الاشعارات تاعهم. تنساوش حبيباتي دعمي وتشجيعي باللجام. وبالنسبه للمتابعات الجدد، اذا حبيتوا المزيد من الاشغال وجديد القناه، ما عليكم الا متابعه القناه. انتظرونا في اشغال يدويه اخرى وفيديوهات اخرى تهم المراه. الى حين ذلك اترككم في رعايه الله وحفظه. سلام.